السلام عليكم ورحمة الله، متتبعي صفحة بلباس تيليكوم، مرحبا بكم. اليوم رانا le 3 11 2021، كالعادة خاوتي جديد، البضاعة جديدة، والمرة هذه le bon تاع le bon prix. تبع معايا مليح وثبت مليح في les prix هادو. جبنا لكم خاوتي Redmi Note 10 S، Redmi Note 10 S اللي جبنا منه المرة اللي فاتت وخلصنا، راه زاد دخل اليوم في ال Global. les couleurs، تبع وتمتع بالبضاعة. في ال blanc كاين، في ال bleu وكاين في ال noir وكاين ال quantité، كاين السلعة كما راكم تشوفوا خاوتي. هذا Redmi Note 10 S، كاين la RAM 8، ال mémoire 128، ال prix تاعو 4,250,000، 4,250,000. وكاين اللي فيه la RAM 6 وال mémoire 64، ال prix تاعو 3,850,000، سعر عالمي. والجماعة اللي راهي تقول كاين ال prix اللي قل من هكذا، مرحبا بكم، تبعوا les lives تاوعنا، copiو هضرتنا، سواء منشوراتنا ولا هضرتنا، copiو بصحتكم وربي يعاونكم. ال M 31 S، ال M 31 S واش قالوا رمزي؟ نديرو. المهم ال M 31 S خاوتي راهي متوفرة بال couleur هذا، couleur ما شاء الله، la RAM 6، ال mémoire 128، ال batterie تاعها 7000 كما راكم تشوفوا. تليفون في القوة في الهند هذه خاوتي ال M 31 S. ثبت وحسب، السلعة كاينة خاوتي. ال M 31 S ال prix تاعها 4,350,000، 4,350,000. دور وحوس وشوف، كي تلقى قل اشري بصحتك. عندنا خاوتي Redmi Note 9 في ال Global، Redmi Note 9 في ال Global، la RAM 4، ال mémoire 128، ال batterie تاعو 5020، مسكر كيما راكم تشوفوا، 3,350,000، 3,350,000، راه سعر عالمي. وكاين خاوتي سلعة، كاين ال Note 8 Pro، كاين Redmi 9T، Redmi 10، Redmi 10 وراه Redmi 10، Redmi 10 ها هو هنا، Redmi 10، Redmi 10 la RAM 6 وال mémoire 128، la RAM 6 وال mémoire 128. تليفون خاوتي بزاف بزاف مليح، كاميرا تاعو 50 ميجا بكسل كما راكم تشوفوا، processeur MediaTek Helio G88، ال batterie تاعو 5000، حاجة ما شاء الله خاوتي، تليفون ما شاء الله. ال prix تاعو قدا رمزي شوكيه 3 ملايين، la RAM 6 وال mémoire 128، 3,750,000، 3,750,000. زيد دير فريق من هذا وانا هنا. هذا هو جديدنا للنهار اليوم. ال Note 8 ثاني راه كاين خاوتي Global، Redmi Note 10 5G كاين، Redmi 9T قلنا كاين، Redmi 10 كاين، Redmi 10 Prime كاين، Note 8 Pro كاين، سامسونج ال M 02 S كاين، ال A 03 S كاين. المهم العشية ان شاء الله راهي تزيد تدخلنا بضاعة، العشية ولا غدوه ان شاء الله تدخلنا بضاعة. تبعوا معنا les prix، partagيو لنا الفيديو، يعطيكم الصحة.